سلاح الجو المغربي. انزل، اغضب، خرج، فانت فعلا لوحدك. ما تبقاش تسنى يوقف معك شي حد ولا تسنى تكونوا كتار بيكم ولا. خرج خرج، راك بوحدك. راك الا ما غوتيش اليوم، ما غوتيش غدا، وما غوتيش، ما غتوصل حتى زفته وما غدير حتى زفته. خرج، انت فعلا لوحدك. هادشي اللي وصل به هاد المجرم ديال محمد السادس وهاد النظام ديالو، ديال با وديال جدو وديال طاسيلتو. النظام يستحق المحاكمات الدوليه، محاكمات دوليه. فلوسكم ورزقكم كيتسرق وانتم ساكتين. واش هذا هو الشجاعة اللي تيهضروا لكم عليها ديال المغاربه، ديال جدودنا كانوا شجعان وجدودنا كانوا؟ واش هادشي هو اللي كانوا تيقولوا لكم كتامنوا به؟ وانت كتشوف خوك تياكل العصا، خوك كيتقتل، خوك كيتهز وكيمشي للحبس، كيتمارسوا عليه جميع انواع التعذيب في بلادو، ماشي في شي بلاد يهزوه يديوه شي بلاد اخرى، لا، في بلادو كيتعذب. من عند من؟ من عند المغاربه، من عند موظفين ديال النظام الديكتاتوري الاجرامي القائم بالمغرب. ما تعولوش على شي واحد يوقف معاكم، وقفوا مع راسكم، كل واحد يتشجع. كون راجل اصاحبي، كون راجل وكوني مراة، خرجي وغوتي وتمشي للحبس وتموتي ويموت الاخر ويموت الاخر ونموت انا ويموت الاخر، يقتلونا يديروا فينا. المهم واحد الوقيته غنمشيو ليه للقصور ديالو وغادي نهجموا عليه في القصور ديالو وغنحيدوه وغادي نوليو جمهوريه، غنوليو نحاسبوا الرئيس. بقاوش يكتبوا علينا شوف الجزائر، شوف مصر، شوف شوف شوف. علاش ما تيقولوش لكم شوف فرنسا؟ علاش ما تيقولوا اللي شدت الملك وقطعت ليه راسو فرنسا، شدوا الملك وقطعوا ليه راسو؟ علاش ما تيقولوش لكم شوفوا فرنسا؟ ودوزات 100 عام قبل ما يولي عندها دستور ديمقراطي وديال حقوق الانسان. علاش ما تيقولوش لكم شوفوا الولايات المتحدة الامريكية؟ علاش ما يقولوش لكم وبغيتونا نوليو بحال امريكا؟ علاش ما تيقولوهاش لكم؟ وامريكا راه حتى هي دوزات شي 100 عام في الحروب، ما كاين غير قتل الشرق قلت الملك في بريطانيا في الضو معاه، فرنسا كلشي في الضو معاه، وولات جمهورية. علاش في المغرب تيقولوا لكم واش بغيتونا نوليو؟ سيدي بغينا نوليو بحال هاد الدول، بحال فرنسا، بحال امريكا، بغينا نوليو بحالهم. غنبدا من الاخر، خرج غوت، راك بوحدك، ما تسناش شي واحد يوقف معاك ولا شي واحد يتضامن معاك ولا ديك الهضرة الخاويه. مالك شماته، خرج غوت. راه الملك تيخاف منكم ملي كتخرجوا فرادى، ملي كتخرجوا فرادى كتخلعوه اكثر من الا خرجتوا مجموعين. لينا مجموعين كيصيفط لكم المندسين وكيخترقكم، وفي ما تهزوا شعار ديال اسقاط النظام كتهز اسقاط الفساد، اسقاط الاستبداد، الماجدي، هابط الهمه، اخنوش، ما نعرف الشعبي. لا سيدي ما غتخرجوش مجموعين باش ما يدخلوش وسط منا المندسين، كل واحد غيخرج. وانا من هنا كنحيي هذوك الجنود، قدماء الجنود ولا اللي ولاو تيهضروا نيشان، اللي تيقولوا ليه والملك عطينا رزقنا، والملك طبختينا بالهضره.